السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من لا سيري اجي نفهمو نيوترونيكس. معكم عادل الحاجز. في هذا الفيديو غنشوفو كيفاش نديرو ديبلوامون دو بريزم سونترال. كيف شفنا في لي فيديو الاولين كنا هضرنا على ان الانترفاس دو ماناجمنت ديال لا سوليسيون نيوترونيكس هو بريزم. كنا شفنا ان كاينين دو تيب ديال لي بريزم، بريزم اليمون بريزم سونترال. بريزم اليمون هو هذا، هو اللي تيكون لي الكلاستر، يعني كل كلاستر نيوترونيكس. باغ اكزومبل هنا عندي ان كلاستر اللي فيه 4 ديال لي نو، هذا هو الانترفاس دو ماناجمنت مي تيتحكم في اي حاجه في هذا لو كلاستر. داكور، يعني اي حاجه بغيتي ديرها في هذا الكلاستر، كرياسيون دو ستوكاج، كرياسيون دو ماشين فيرتوال، لا ريبليكاسيون، لا ميزاجور، اي حاجه، لاناليز دو ليطا دو سونتي، اي حاجه بغيتي دير لا بارتي ريزو، اي حاجه غادي ديرها اترافير بريزم اليمون مي غير لهاد الكلاستر. يعني بريزم اليمون تكون لي لان كلاستر، وهاد بريزم اليمون تكون ان سيرفيس اللي كاين في لي سي في ام كاملين في الاركيتكتور نيوترونيكس. تلقى هاد بريزم اليمون سي ان سيرفيس اللي كاين في جميع لي سي في ام. باغ اكزومبل هنا عندي 4 هوست، هاد الكلاستر سي ان كلاستر دو 4 نو، غتلقى يعني عندي 4 سي في ام، يعني هاد السيرفيس بريزم راه ديستريبيوي في لي سي في ام كاملين. يعني وخا يطيح لك شي نو راه ما يمشيش لك الانترفاس، لانه سي انترفاس كي ديستريبيي، يعني ما عندكش ان سيل جيم بوينت اوف فيلر. وخا يطيح لك ان نو ما غيمشيش لك الانترفاس تمناسب. الوغ السؤال المطروح دابا تقول لك الا كانوا عندي بزاف ديال لي كلاستر نيوترونيكس بحالاش امتى غيكون عندي بزاف ديال الكلاستر نيوترونيكس؟ هاد ليكزامبل باغ اكزومبل عندي دو سيت، عندي سيت دو برودكسيون وسيت بي سي، يعني عندي دو كلاستر نيوترونيكس. اذا شحال يكون عندي من انترفاس دو بريزم اليمون؟ يكون عندي جوج، لان قلنا بريزم اليمون لي الكلاستر نيوترونيكس، بريزم اليمون ديال الكلاستر برودكسيون وبريزم اليمون ديال الكلاستر بي سي. سكيفي يولي عندي دوز انترفاس دو ماناجمنت هي بريزم اليمون، لان واحد تيتحكم ليها في لو سيت دو برودكسيون، واحد تيتحكم ليها في لو سيت ديال بي سي. سي بور سولا نيوترونيكس فكروا وداروا سكون ابيل بريزم سونترال. شنو هو بريزم سونترال؟ بريزم سونترال داروا باش يسونتراليزي الماناجمنت ديال لي سيت كاملين. داكور، وهو غيتحكم في اي كلاستر. داكور، او دولا ان كل كلاستر باش تحكم فيه خصك تقدر تدخل ليه بريزم اليمون. انا ما باغيش ندخل اسيدي للكلاستر، انا عندي بزاف ديال الكلاستر 2 و 3 ولا 4، كاين بزاف ديال لي زونتربريز عندهم بليزيو كلاستر، وما باغيش كل مره بغي يتحكم في ان كلاستر ولا بغي يدير فيه دي تاج دادمينستراسيون يمشي لهذاك الكلاستر. بغي جيري يدير لي تاج دادمينستراسيون وياكتيفي الكاتالوج دو سيرفيس ويكونفيغوري الكاتالوج دو سيرفيس ديال نوتانيكس كيل كو سوا فين كاين هذا الكلاستر، ومنه يتحكم في اي كلاستر. يعني باغي كونسومي، باغي يكري ماشين فيرتوال، فين غيكريا غيقول ليه الى كلاستر بغيتي ديبلوي، بغي يدير لا ميزاجور يديرها منه، بغي يدير اي طاش اللي غنشوفوهم بزاف، لوتوماتيزاسيون ديال لي زابليكاسيون، ديبلومون دي كلاستر كوبرنيتيز، لا ميكرو سيغمونطاسيون تتولي ديرها كامله من اون انترفاس دو ماناجمنت اونيك اللي تتحكم في لي كلاستر كاملين. سي بور سولا نيوترونيكس اش دارت؟ ils ont développé ce qu'on appelle بريزم سنترال، اللي هو شنو هو؟ سي اون ماشين فيرتوال. داكور، يعني هاد ماشين فيرتوال جات كوم اضافه، اون فالور اجوتي ديال على الماناجمنت باش تسونتراليزي الماناجمنت. ما ça veut dire il va pas impacter على الفونكسيونمون ديال لي كلاستر. ça veut dire quoi؟ ça veut dire الا مشات لا في ام تا طفات ولا وقع فيها ان بروبليم ولا شي حاجه، راه ما لي كلاستر ما يوقع فيهم حتى حاجه. داكور، لان هي جات غير باش يكون عندنا اون انترفاس اونيك باش منو تنجيريو لي كلاستر كاملين. سي بور سولا بريزم سونترال دايرينو نيوتانيك فابور، يعني سان بلوس. داكور، الوغ مزيان. دابا بغينا نديبلويو هاد بريزم سونترال، لاننا كي شفنا عنده اهميه كبيره من تكون عندي بزاف ديال الكلاستر، وكاين عنده اهميه اخرى غنشوفوها، لان نيوتانيكس كيف شفنا وغادي نشوفوا اترافير دوطر فيديو اللي غنبداو فيهم نكونفيغيرو دي سيرفيس كاينين في البلاتفورم نيوتانيكس، انها تقلبات من اركيتكتور ايبر كونفيرجي ولات من اون سوليسيون ديبر كونفيرجونس تولات اون سوليسيون دو كلاود دونتربريز، يعني ولا بزاف فيها دوطر كاتالوج دو سيرفيس. وهاد لو كاتالوج دو سيرفيس فكروا انهم يديروهم اي سيرفيس اللي يقدر تكون يتابليكا على بزاف ديال لي كلاستر غيديروه في بريزم سنترال. يعني ما غيديروش
au niveau ديال البريزم اليمون. علاش؟ لانه وان سيرفيس يقدر يتابليكا على بزاف ديال الكلاستر. بحالاش بغينا اوتوماتيزي انا لو ديبلومون دون ابليكاسيون، غادي نشوفوا هذه القضيه في الفيديو اخر. الوغ هذا خصني ندير الورك فلو ديالي باش اوتوماتيز ديبلومون ديال لابليكاسيون، ومن بعد نعزل في اي كلاستر غادي نديبلوي هاد لابليكاسيون. يعني ما غاديش نجيو ليا غير الان سول كلاستر، باش تكون عندك اون فيزيون جلوبال وتكون عندك اون انترفاس دو ماناجمنت اونيك. داكور. الوغ سي بور سولا داروها في بريزم سنترال اللي هو الانترفاس كي فو دون لاكسي للكاتالوج دو سيرفيس نيوتانيك كامل، و كيل كو سوا لو كلاستر تقدر دير فيه هاد اي حاجه. تري بيان. نرجعوا للديبلومون. كيفاش نديبلويو ان كلاستر، كيفاش كيفاش نديبلويو بريزم سنترال، كيفاش نديبلوي ان كلاستر، راه شفناها في لي فيديو اللي سبقوا. الوغ دابا نديرو كيفاش نديبلوي بريزم سنترال. سي تري سامبل. الوغ هنايا عندك بريزم سنترال، توجور لا دي ان ديال تاعك هي لا سامبليسيتي. عندك تقول لك دو فوا اما ريجستر ولا كرييت نيو وان. ريجستر يعني راه ديجا انت راه عندك ديبلويتي لا في ام، غير باغي تونجستري هاد الكلاستر اللي انا داخل ليه في بريزم سنترال. اما نحنا باقي ما ديبلويناش اصلا بريزم سنترال. لان بريزم سنترال تيجي سو فورم اون ماشين فيرتوال اللي تيليشارجا من لي سيت ديال نيوتانيكس. الوغ غندير انا كرييت نيو، يعطيني دو شوا، يقول لي واش كاين ديجا لانستونس ديال بريزم سنترال غادي ديبلوي ولا يلا غادي ديبلوي. نقول انا يلا غنديبلوي. يعطيني دو فوا، يعطيني دو شوا. انايا الكلاستر ديالي هذا اللي كونيكت على الانترنت فيا اون تونيل، via des tunnels, via des accès sécurisés. D'accord. Alors, en télécharger maintenant, download, غيقول لي هنا نهضروا على نقول لي سنجل في ام. من بعد تقدر تو دير اون سكيل اوت. نرجعوا هنا تقدر دير اون سكيل اوت، يعني يكون عندك سو فورم 3 في ام باش هو الا طاحت لك شي في ام ما يمشيش لك لاكسي. مي انا بور مون كا نديرو فورم اون في ام، لانه خي يطيح راه ما هي اوكان امباكت على الفونكسيونمون ديال الكلاستر. داكور. هنا غيسولني دي كيستيون غادي نعطيه دي نو. الوغ هادي في لو كان نرجعوا لهادي. لو كان الثاني هو يقدر يقول لك انا الا كان عندك ان دارك سايت. شنو ان دارك سايت؟ يعني انت مع هاد الكلاستر ديالك ما مكونيكتي كاع انت الانترنت، بغيتي حتى تيليشارجي، تمشي تيليشارجي، غتمشي تيليشارجي من لو سيت ديال نيوتانيكس كيف شفنا mynewtonics.com. كيف شفنا كيفاش نتيليشارجيو ليبرفيزور، تيليشارجينا لا او اس ديال لي سي في في درنا لانستالاسيون ديال كلاستر نيوتانيكس. نفس تما تلقى بريزم سونترال تيليشارجي اللي هو اصلا منهم اللي تياخذ هاد لي ليا باش غنديرو منهم تيليشارجو. تدير ابلود في تمشي بريزم سونترال. خصك ولا بدا تيليشارجي دو شوز، فيشي طار، فيشي ميتا داتا جيسون تيليشارجي باش يدير لك ديبلومون، باش تعرف هو ديك الساعه الفيرسونين واش هذا كومباتيبل ولا لا، ولا خصك ان مينيموم اي انسي دو سويت. داكور. الوغ فيشي ميتا داتا سي امبورطون. الوغ نجيو هنا. انا كيف قلنا في اللوكا ديالي غادي ندير ان تيليشارجي هنا، ندير داونلود. داكور. ديبلوي اون في ام. هنا غنسميه بريزم سنترال. داكور. يقول لي سا ديبون شحال لا كونفيغوراسيون ديال في سي بي يو. كادر في سي بي يو 16 جيجا ميموار ستوكاج. سا ديبون. قال لي 2500 في ام. الا عندك بليس كو 12000 في ام خصك ديبلوي على لارج. انا ندير غير سمول. قال لي فين بغي نحطو في الى ستوريج كونتينر نحطو هنايا. حطو ديفولت ستوريج كونتينر. داكور. الوغ هنا اش غادي ندير؟ غادي هنا الادريساج. الوغ هنا عندي انا ريزو اللي غتحط فيه هاد لا في ام هو هذا. هنا خصني نعطيه اون ادريس اي بي. داكوغ. لادريس اي بي غادي نكون نعطيه اون ادريس اي بي في نفس الريزو ديال لي سي في ام. الوغ هنا انا نعطيه هاد لادريس اي بي باش يقدر يكومونيكي مع لي سي في ام et aussi l'hyperviseur. On a le masque.
et je fais deploy. Alors qu'est-ce qu'il va faire? يبدأ يدير التيليشارجمون يدير التيليشارجمون ديال البينار ديال بريزم سنترال اوتوماتيكمون غيسالي التيليشارجمون غيكري لا في ام وغيديبلوي بريزم سنترال سون اوكان بروبليم. اون فوا غادي يسالي راه غيعطينا صيفطنا نوتيفيكاسيون انه ساهله لي طاج هنا دون مانيير اوتوماتيزي. داكوغ ديك الساعه اون فوا غيسالي الخطوه الثانيه هو نديرو لونغوجيسترومون، يعني نشدو هاد غنمشيو ديك الساعه نفيريفيو ان بريزون سونطال ديبلويي، من بعد غادي اونغوجيستريو لي كلاستر ديالنا عندي 1 و 2 باغ اكزومبل برود كيفاش قلنا برود بي سي، نزيدهم في هاد بريزم سونطرال باش بريزم سونطرال يقدر يبقى يتحكم فيهم ويكون عندنا اون انترفاس اونيك دو ماناجمنت اللي هو غنبدا نخدم به، يعني باش تعرفوها من بعد انا دوطر سيرفيس غنبدا ناكتيفيهم ونكونفيغيريهم من بريزم سونطرال، يعني ولا بدا غادي نديبلويي بريزم سونطرال. سينو الا بغيتي بحال هكا ديريكتومون تيليشارجي بريزم سونطرال تيليشارجي انت بريزم سونطرال، سيفي جوست عاوتاني هنا غير تعطيه كيف قلنا الفيشي بينار تاغ والميتا داتا هو اوتوماتيكمون غيديبلوي غي هاد القضيه ديال التيليشارجي اللي ما غاديش يديرها. داكوغ دونك نتسناو اون فوا يسالي الديبلومون ومن بعد نديماريو بريزم سونطرال. اون فوا لو ديبلومون سالا كيفاش تشوفوا غادي نمشيو نفيريفيو واش لا في ام est déjà créée هي كيف سميناها بريزم سنترال. الوغ نفيريفيو ليطا ديال بريزم سنترال بور فيغ نديرو لانش كونسول على لا في ام وندخلو ليه لوغين بحال سي في ام نوتانيكس باغ ديفو تقدرو هادشي كاع تبدلو نوتانيكس سلاش فور يو et je fais cluster pour vérifier statut l'état del prisme central. Voilà, tous les services sont up. Alors, très bien. L'adresse IP est le navigateur. Et voilà. Alors, admin. Donc, passe par défaut Nutanix, mais slash for you, mais N majuscule. Nutanix 4. Alors, on va attendre un mot de passe. On va demander de réinitialiser le mot de passe. Et voilà. Et voilà.
بريزم سنترال لا نافيغاسيون فيه شنو هما لي سيرفيس اللي فيه وكيفاش اي حاجه نقدروا نديروها فيه غنشوفوها من بعد في لي فيديو اللي جايين. مي هنا تلاحظوا ما كاين حتى كلاستر مزيود. الوغ ليطا الخطوه اللي جايه دابا هو اونغيستريو ان كلاستر. ها هو بريزم سنترال كيفاش درنا ليه ديبلومون. اشخاص دابا خاصنا اونغيستريو فيه ان كلاستر.